خلّيني أكون صريح معك، كل الحركات والخدع اللي عم تعملها لتجذب حدا ما بتخلّي حد يحبك فعلياً، بتخلّيه بس ما يروح منّك. الواقع سريع وواضح هالأيام، صار في موجة غريبة، تجاهل، هدوء مزيف، اختفاء فجائي، كأن الحب صار لعبة استراتيجية. بس الحقيقة، ولا حركة من هالحركات بنت علاقة حقيقية، ولا خلّات حد يحس بالأمان. العلاقات اللي بتبدأ بالمناورة بتنتهي بالخداع، لأنك من أول لحظة كنت نسخة محسوبة مدروسة شوي مزيفة. وبتعرف شو الأسوأ؟ إنك بتعيش الدور خايف لو كنت طبيعي يخسروك، مو لأنهم ما بيحبوك، لأنهم أصلاً ما عرفوك. شو العقل بيقول الإنسان يطارد اللي بيهرب منه؟ مو لأنه حبه كبير، بس لأنه يحاول يملأ فراغ جواته. يعني مرات مش أنت حبيت الشخص، أنت حبيت شعور المطاردة. الصدمة المشكلة مش بالألعاب نفسها، المشكلة لما تصير أسلوبك. بتربح اهتمام وبتخسر اتصال حقيقي، حد يكون جنبك بس روحك ما حدا لمسها. الحقيقة الثقيلة، العلاقة اللي محتاجة حيل لتستمر، هي أصلاً ما كان لازم تبدأ. الحب الحقيقي ما في شد وجذب، بده وضوح، بده شجاعة، بده شخص يقول هي أنا، إذا بدك ياني خدني مثل ما أنا. لأن الحقيقة البسيطة، الحب مو لعبة إخفاء، الحب شجاعة تنكشف وتكون صريح. ديب دايف 27، الحقيقة بدون فلتر.